احنا موجودين في الحلفاوين، نهج الحديد، نهج الحديد، بالتنسيق مع رئيس مركز الحلفاوين. وصلنا للدار هذه اللي تعتبر اليوم في اطار الاوضاع الاستثنائية المناخية اللي تعيشها بلادنا مهددة بالسقوط. غالب انا عندي توا 3 سنين وانا نشكي، ما لقيت حتى حل. عندي العرايا، الشرطة، تدخل انقاذ، الحماية، مشيت المسؤولين الكل، درت، ما لقيت معاهم حتى حل. شنو قالوا لك؟ كي تمشي؟ قالوا لي انتوما ملاكه، ما نجموا نعملوا معاكم حتى شيء. قلت له انا دار وراثاء، انا ما عنديش باش نصلح. كيفاش تعديت لك اختي ليلة الاثنين والثلاث اللي هي بلادنا شهدت تساقطات على غير العاده؟ ما نرقدوش ليلة كامله، ما نرقدوش. اخرها اليوم الفجر طاح سقف. اليوم الفجر طاح سقف الفوقاني بتاع العلي. كيفاش معناها وانت عندك صغيرات معناها؟ لا غالب، ما عندي حتى حل. عندي ولدي معاق، إعاقة ذهنية، ما عندي حتى حل باش نخرج من الدار. في اي لحظة تنجم تطيح الدار الكل. شنو عندي؟ انت تعرف اللي هي الدار في اي لحظة تنجم تطيح. اي، انا شو نجم نعمل في الحالة هذه؟ ما عندي حتى حل. المسؤولين؟ قال لك ما نجموا نعملوا لك حتى شيء. شنو حاولت انت؟ حاولت، عملت مطالب، مشيت للولايه، مشيت للمعتمديه، صيانة المدينه، المطالب الكل عندي. مشيت للشؤون الاجتماعية بما انه انت عندك ولدك عنده بطاقه؟ قال لك ولدك، راجلك عنده CNSS، احنا ما نجموا نعملوا حتى شيء. مادام هذا خطر اليوم، لا قدر الله، تنجم تطيح في اي لحظه. اي، انا شو نحب، شو نعمل؟ ما لقيت حتى حل، ما عندي حتى حل باش نعمله. عامل نداء، شكون النداء تعمله؟ النداء رئيس الجمهورية، ما ينجمش يتدخل مع السلطات المعنية. كي طاح السقف ولادك وين؟ راقدين. معناها في الفجر كيفاش سمعتها؟ كيفاش؟ ما نعرفش انا، الوضع خطير. اي، ركزة السقف طاح، وطاح قبل هذايا في 2022، وطاح لي تو عنده مدة عام ونص. طفل طلع للسطح باش يمد الكرة طاح. انا ما شفتوش كيفاش طاح، اما نقز من سقف لسقف. طاح توفى؟ لا لا. نعم. يده تكسر. اليوم بتاريخ 21 جانفي 2026، اليوم في الفجر طاح سقف جزء من الدار معناه وانت اللي داخل فيه. انت وقداش من صغير؟ زوز. زوز صغيرات. اللحظة ذيك حسيتش من الفجعة؟ قلت تكمل الكلها؟ ما لقينا حتى حل. عندي بيت واحدة قعدنا فيها، شو عندي باش؟ بيت مرممة إلى حد ما، معناه رممتها أنت بوسائلك الخاصة. القاعة رخت لي، أنا اللي صلحت كل شيء وحدي بالإمكانيات بتاعي الخاصة، خاطر ما لقيت معاهم حتى حل. قلت لهم يجي نحيوا لي العلي، ينقص عليا الرزن. قال لك ما نجموا نعملوا حتى شيء. نحيوا علي العلي قالوا لك لا معناها؟ اللي ينقص لي الرزن. ينقص الخطر كي يتنحى العلي. احنا ما نجموش. هي مصنفة من الآثار هذه ولا؟ لا لا. علاش من هذا الكل؟ ما انا مش عارفه. انت كان جيت اليوم قادرة تعملها وحدك ما يقلقوكش، معناها ماكش مستحقه لتراخيص وحاجات معناها. دار عزيزي هي، انا خاطر ما عنديش وين باش نسكن خليو لي هما الدار، قعدت انا فيها. هي دار عزيزي وفيها وراثي. صب شتي تحس كل قطرة مطر تهبط تهدد لك حياتك انت وصغارك اليوم. بالطبيعه، خاطر ما عندي حتى حل، يلزمني نرضى باللي انا فيه. ما عندي حتى حل. ان شاء الله صوتك يوصل اختي. جرينا وتقطعنا، فهمتوا اللي وشيء ما فما حتى واحد يعني مش يسمعك. اللي يجي يقول لك انا جيت ونشوفوا حل. الطريقة اللي طاح بها العلي عام 2015. صحيت صحيت، يرحموك، صحيت. و déjà جارتنا، جارنا، يعني الشطر نتاع الحيط يطيح، مش يطيح عليهم هذيك. وشوف، ونعطيك حاجة اخرى، الحيط في الشارع هذاك خطر، نجم يطيح على العباد. هو déjà مادام قاعد يرزن donc. بالطبيعة risque، risque خطر. ودار قديمة ذي باللوح. قديمه، تعرف قداش عمرها هذه؟ اي هذه تعرف قداش عمرها هذه؟ عمرها تقريبا يجي 200 سنة راهو. 200 سنة عمرها راهو. قديمة قديمة. هكاك ما ولا 200 سنة. هو نسيبي كل مطره وانتم كل ما تصب كل ما تصب الشيء بالقوة تصير كارثة، ما واحد ذاك يديه على قلبه، فهمت ولا؟ حاضر انت اليوم الفجر في تحت؟ اي حاضر، امبارح ما نخدمش انا بطبيعتي، اي حاضر اي. كيفاش كنت توصف لنا القوة نتاع الضربة؟ القوة الضربة يعني عبارة واحدة، شنو نحكي لك؟ ضربه نتاع حاجة عبارة واحدة قنبلة، مش شبيك يعني ضالة وحجر ولوح كي يطيح تعمل حاجة قوية برشا. خفت تكمل بقية الدار الكل؟ بالطبيعة risque. وبار حتى الواحد يخاف حتى على جارتي، فهمت ولا؟ عندي في الحيط غاديك ثاني risque عليها هي، فهمت ولا؟ وعندنا ثاني risque ثاني على الشارع، على العباد. شد في الشارع تنجم لا قدر الله العباد ذاك متعدي يطيح السقف، يطيح الحيط على العباد. ولا يقدر خير خويا. ان شاء الله نداء، ان شاء الله خويا نداء للسيد رئيس الجمهورية. ان شاء الله خويا يسمعنا، ان شاء الله خويا يرحم والدين، ان شاء الله خويا يشوف لنا حل في الحكاية هذه. كاو السطح الكل هذا نعاودوا نذكروا السادة المشاهدين، السطح طالع عليه الكل. كل يجي يشوف منه، يشتري منه. اخت اجي علي تشوف الضوء ما غاديك كيفاش طايح، شفتوا؟ هو ما غاديك الكل وبارك ما غاديش. وما غاديك ثاني كيف كيف. شوف انت العرسه راه ما شاء الله يعني تسمى يعني شديدة، شوف العرسه تقريبا طولها متر على متر، راهو كبار كبار يعني. كون جات يعني واحدة اخرى تطيح ضربه واحدة. هو كان ما جاش الساس بيه راهي تحت عندها برشا. تطيح هاي تطيح بالطبيعة، هاي ستر ربي وستر ربي. ان شاء الله ربي يلطف بينا خويا، يلطف بكل مؤمن يا صاحبي. الحكاية هذه برشا عباد متضرر فيها، surtout احنا هنا في باب السويقه البني كله راهو تعب على الاخر. تعب على الاخر. اي فما على دارنا ذي ثاني بجنبنا، شفت من غاديك شو كيفاش ديك الكل راهي مش تطيح، و déjà طايح راهو ماهر راهو. جاوبوني راني سالتهم كان يحبوا اذا يدخلوا جماعة يصوروا. فما العش كلم ايمان، كلم بشرى خل يدخلوا جماعة يشوفوا الدار بسمه. تي بشرى بحذاهم، بشرى غاديك بحذاهم.